لنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. لنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني. أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على شفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني تجردت من حولي وقوتي ولجأت إلى حولك وقوتك، لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي، اللهم آمين. السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس والحمد لله. نتمنى تكونوا بالف خير وانتم تتبعوا في هذا الفيديو ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي ونشكركم بزاف بزاف على التعليقات، ما تنساوش اللايك. كما راكم تشوفوا الفيديو تاع اليوم هو تحضير خضرة تاع الحريره. راكم تعرفوا رمضان قرب، ما بقى والو، والناس تجري وتوجد، وانا بديت بالخضره تاع الحريره، لخاطرش الخضرة تاع الحريره تشدني في رمضان في الطياب بزاف، وندي نص نهار وانا نطيب في الحريره وهي حريره. اما اللي وليت نوجد الخضرة على ضربه، منها نقص وقت تاع الشقة، ما تديليش الوقت في الطياب، ومنها منقص الخضرة، منقص المصروف تاع الخضرة في رمضان، يعني توفري في الوقت وفي المصروف على ضربه. هكا كما كتشوفوا هنايا راني ديت شوية زروطيه، شوية طوماطيش، اللفت، البصل، الثوم، نقيتهم وقطعتهم، نقيتهم مليح هكا، قلعت لهم القشرة وقطعتهم. يعني هاني هكا تدي الخضرة كي هكا وطيبي الخضرة قبل رمضان، راكي توفري في المصروف ان شاء الله. راكي كيما هكا تقطعي خضرتك، يعني هنا كديري هذه الطريقة طيب الخضرة تاع الحريره توخريها من الطريق في رمضان. كي يجي رمضان ما تسحقيش الخضرة باش تقعدي ترحي كل يوم الخضرة او طيبي الحريره، لا، تكون عندك الخضرة واجدة جبتي وطيبي، ما تصرفيش كاع الخضرة في رمضان. انا نشري غير زروديه، ما نبداش ندير بيها l'hors d'œuvre ما حاجة اخرى، تشري دوك حوايج اللي يكونوا هكذا باش ديري المرقه ولا. المهم الخضرة تاع الحريره تقلعيها من الحساب كاع، جبدي وطيبي. دوك ندير لكم فيديو ثاني باش ندير في الدرسه تاع الحريره، هي القزبر بالثوم. المهم واش رايكم البنات؟ قالوا لي راكي تهضري بالخوف زويت ترويت، كيما راهم يقولوا لي زويت ترويت. يا خواتاتي انا باش هضرت في الفيديو حتى قعدت نولد 100 ولده في النهار، يا بركاي ما يبغيليش نهضر في الفيديو. قال لي واش خبر يديك راهم يبانوا في الفيديو، قلت لها ان شاء الله غادي ندبر اليدين تاع poupée ونخدم بيهم. المهم تقول راهم كي راني نهضر تقول راهم يحوقوا فيا الكلاب من الخوف، من الخوف اخوتي، الخوف الخوف. المهم نرجعوا للموضوع تاعنا. نقطعوا الطوماطيشيه الاولى نديروها تحتها، نقطعوا فوقها الزروطيه هكا، انا قطعتها صغيرة صغيرة هكذا باش ما تشدنيش في الطياب وتترحى معايا في الساعة. قطعت البصل كما راكم تشوفوا، قطعوا على 4، قطعوا شوية شوية كما بغيتو، المهم باش ما يشدكمش وخلاص. قطعت فوقها اللفت ثاني، كملت مع البصل قطعت اللفت. المهم تكملي هاد الخضرة كاع تقطعيهم كاع، هذاك القزبر والكرافس تغسليهم وتحزميهم، ديري ربطه الثوم ثاني هنا ما تقطعيش، بغيتي تقطعي ما تقطعيش غير كيف كيف، ديري ربطه تاع القزبر تاعك والكرافس حزميهم وضيفي الماء، ما تكثريش الماء خاطش الماء كي يقعد كي طيب الخضرة تطلق الماء تاعها، طوماطيش والبصل كلشي يطلق الماء تاعها، ما تكثريش الماء ونقصي عليه الغاز، خليه يطيب un petit feu كاع. المهم انا شدني واحد 4 سوايع هكا، نبغيها نطيب نتكتك تكتك على خاطرها في الغاز، قليلها الغاز وخليها كما راكم تشوفوا هنايا. ها هي طابت، شفتوا الماء قداش درت، شوفوا كيش ولات، نشفتها من الماء ورحيتها بال mixeur. اللي عندها ال hachoir دير ال hachoir، انا نبغي نرحيها بال mixeur، تضربيها مليح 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 بال mixeur باش ما تقعدش تجلف. ها هي تشوف كي راها بتبان، هذه الكمية خرجت لي غاية، انا تفوت لي رمضان خاطر ما نسحقش بزاف في الخضرة. خليها تبرد ما تعمريهاش كيف هكا. انا عندي هادو البايات تاع الزبدة نعمر فيهم الباطه هكذا، نعمرهم نبلعهم ونديرهم في الفريجيدان هكا. راني قلعت الهم تاع الحريره والهم تاع الخضرة والهم تاع المصروف يتقلع من الطريق. تبعوها كي هكا، جربوها ورجعوا لي الخبر. انا بعدا هذه ما اعتمدتها في رمضان تاعي، نخلي رمضان غير للعبادة والصلاة، ماشي ندي كاع نهاري في الكوزينة، طيبي وقلبي. المهم نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يكون نال اعجابكم، ما تنساونيش باللايكات والتعليقات. نتلاقوا في فيديو جديد ان شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.